السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني المشاهدين، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. آخر مقطع رفعته على القناة هو النداء. طبعا النداء البلاغي، يعني المبحث يتعلق بالبلاغ. واليوم أحببت أن أكمل الفائدة بذكر الأحكام التي تتعلق بالمنادى، لكن عند النحويين. عند من؟ النحويين، يعني لتتم الفائدة. طبعا ما هو المنادى؟ قالوا باختصار: المنادى هو ذلك الاسم الذي يقع بعد أحرف النداء، كأن تقول مثلا يا زيد، فالآن هذا حرف النداء. الاسم الواقع بعده هذا يسمونه المنادى، وهذا هو موضوع درسنا اليوم. طبعا النحويون لا يتكلمون عن الأغراض البلاغية وكذا، وإنما يعتنون بالحرف الأخير كيف تكون حركته، يعني يتعاملون مع حركة الحرف الأخير هذا، وهو الدال في كلمة زيد. وقبل أن نبدأ أخي المشاهد في ذكر تفاصيل أحكام المنادى عند النحويين، لابد أن تعلم أن النحويون يقسمون المنادى إلى 5 أقسام. ما هي؟ قال النحويون: المنادى عندنا ينقسم إلى 5 أقسام. القسم الأول هو المفرد المعرفة. المنادى المفرد المعرفة، يعني كأن تقول، طبعا المفرد يعني ليس مركب ولا مضاف، كأن تقول مثلا زيد، معرفة، شخص معين اسمه زيد، هذا يسمونه المفرد المعرفة. القسم الثاني أو النوع الثاني يسمونه النكرة. النكرة المقصودة. طبعا لابد أن نعرف معنى كل قسم. النكرة يعني اللفظ، من حيث اللفظ هي نكرة، كأن تقول مثلا رجل، هذا نكرة، يعني ليس لا يدل بلفظه، لا يدل على شخص معين، يعني ليس هو علم، لكنها مقصودة. ما معنى مقصودة؟ يعني تخاطب رجل معين، يعني مثلا واحد جالس معك في مجلس تقول له يا رجل، فاللفظ نكرة لكن أنت تقصد واحد معين فصارت معرفة، لذلك يسمونها بالنكرة المقصودة. هذا القسم الثاني. القسم الثالث النكرة لكن غير مقصودة، النكرة عموما، يعني كأن تقول مثلا رجل، لا تقصد واحد بعينه بل تقصد عموم الرجال، يعني أي رجل يصدق عليه هذا الاسم، رجل مثلا كذا. والفرق بينهما واضح. الأول النكرة المقصودة أنت تقصد واحد بعينه، وأما الثاني هذا رجل فنكرة عامة شائعة في جنسها، هذا هو التعبير الصحيح، تقول شائعة في جنسها. ثم عندنا المضاف، وهذا القسم الرابع، المضاف. طبعا المضاف معروف، كان تقول مثلا عبد الله، عبد الله. لماذا قلنا مضاف؟ لأن عندنا كلمتان، الكلمة الثانية مضافة للأولى، عبد الله، هذا له أحكام تختص به في المنادى. والقسم الخامس والأخير ما هو؟ قالوا الشبيه بالمضاف، يعني ليس هو مضاف لكنه شبيه بالمضاف. ما هو هذا الشبيه بالمضاف؟ قالوا هو كل اسم اتصل به شيء من تمام معناه. هو كل اسم اتصل به شيء من تمام معناه، سواء كان ذلك الشيء مرفوعا أو منصوبا أو مجرورا إلى غير ذلك. كان تقول مثلا طالعا، طالعا، جبلا، فجبلا منصوب، وهذا يسمونه شبيه بالمضاف، يعني الكلمة الثانية ليست مضافة للأولى. وكذلك تقول حسنا خلقه، حسنا خلقه، أو مجتهدا في الدرس، مجتهدا في الدرس، فهذا مجرور، ومع ذلك يسمون هذا الشبيه بالمضاف. إذن المقصود الآن أن تعلم أخي المشاهد أن المضاف أو المنادى عند النحويين يقسمونه إلى 5 أقسام. هذه هي: عندنا المفرد المعرفة، والنكرة المقصودة، والنكرة غير المقصودة يعني الشائعة في جنسها، والمضاف والشبيه بالمضاف. نأتي الآن إلى الإعراب، كيف تعرب هذه الأشياء. عرفت أخي المشاهد أن المنادى عند النحويين 5 أقسام: إما المفرد المعرفة، المفرد المعرفة، وعرفنا ما معنى مفرد وما معنى معرفة. والقسم الثاني قلنا هي نكرة مقصودة، نكرة مقصودة. ومعنى نكرة مقصودة أن اللفظ نكرة،
كرجل مثلا، لكن مقصودة يعني أنك تخاطب رجلا معينا، يعني واحد جالس معك في مجلس تقول له يا رجل، اللفظة نكرة لكن أنت تقصد واحد بعينه. القسم الثالث نكرة لكن غير مقصودة، يعني نقول شائعة في جنسها، شائعة في جنسها. كمثلا واحد يخطب يلقي كلمة يقول يا غافل مثلا، يا غافل، هو لا يقصد واحد بعينه، وإنما يقصد يعني شيء شائع في الجنس. رابعا، القسم الرابع هو المضاف، المنادى المضاف، كان تقول مثلا يا عبد الله، هذا منادى مضاف. الخامس كما قلنا الشبيه بالمضاف، الشبيه بالمضاف. وقلنا في تعريفه، نعيد يعني من باب الفائدة، قلنا هو كل اسم اتصل به شيء من تمام معناه، كان تقول مثلا يا طالعا جبلا، يعني الآن كلمة جبل تتم المعنى، لأنك لما تقول طالع، طالع ماذا؟ طالعا جبلا. وسواء كان هذا الذي يتم المعنى سواء كان منصوبا أو مرفوعا، كان تقول يا حسنا خلقه، فهذا مرفوع، أو مجرور كذلك يا مجتهدا في الدرس إلى آخره. وكذلك يدخل معنا لأشياء أخرى ربما سننبه عنها في آخر الفصل. الشاهد والمقصود أن هذا هو القسم الخامس. نأتي الآن إلى الإعراب، كيف تعرب أو كيف يعرب المنادى. قلنا المنادى هو هذه الأقسام الخمسة، وفي إعرابه نقول المنادى منصوب. المنادى ماذا؟ منصوب، لكن نصبه إما لفظا وإما محلا، يعني إما أن يكون منصوب ونصبه ظاهر على لفظه، وإما أن يكون مبني في محل نصب. كيف ذلك؟ أما الأقسام الثلاثة الأخيرة هذه، يعني النكرة الشائعة والمضاف والشبيه بالمضاف، فهذه المنادى يكون فيها منصوبا، تقول يا رجلا، أنت لا تقصد واحد بعينه. وكذلك يا غافلا، ماذا تقول؟ تقول منادى منصوب. لماذا منصوب؟ لأنه نكرة. كذلك المضاف، تقول يا عبد الله، يا عبد الله. طبعا هناك حروف أخرى للنداء نحن ما تكلمنا عنها لأننا ذكرناها في الدرس الماضي في النداء البلاغي. كذلك تقول مثلا يا طالعا جبلا، يا طالعا جبلا، فطالعا منادى منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. فالمهم أن تعرف أخي المشاهد أن الأقسام الثلاثة هذه الأخيرة المنادى فيها يكون منصوبا ونصبه ظاهر على لفظه. أما المفرد المعرفة والنكرة المقصودة فهذا يكون نصبه محلا. كيف ذلك؟ تقول يا زيد، يا زيد، فزيد مبني على الضم في محل نصب، يعني نصبه محلي. وكذلك تقول يا رجل، تخاطب واحد بعينه جالس معك مثلا، يا رجل، مبني على الضم في محل نصب. السؤال الأول، كيف يبنى هذا المنادى؟ قالوا يبنى على ما يرفع به. أنت تعلم أخي المشاهد أن الرفع في الأسماء له 3 علامات: الضمة ولها مواضع، وكذلك الألف ولها مواضع أو موضع واحد فقط، وكذلك الواو. هذا هو الرفع في الأسماء. فالذي يهمنا الآن أن هذا الاسم يبنى على ما يرفع به، يعني إذا كان يرفع بالضمة تقول مبني على الضم أو تبنيه على الضم، وإذا كان مرفوع يرفع بالألف تقول مبني على الألف. كان تنادي مثلا مثنى تقول يا رجلان ويا مسلمان إلى آخره. وإذا كان كذلك يرفع بالواو فإنه يبنى على الواو. هذا هو المقصود. المقصود أنه يرفع على ما يبنى به، ثم تقول في الأخير في محل نصب.
هذا السؤال الأول. السؤال الثاني: ماذا لو كان هذا الاسم مبني من قبل، نحو حذامي؟ لاحظ، هذا حذامي اسم مبني على الكسر، فإذا ناديته ماذا تقول؟ هل تقول يا حذامي؟ يعني إذا ناديت امرأة اسمها حذامي، فهل تقول يا حذامي بالكسر، أو تقول يا حذام بالضم؟ يعني يبنى على الضم ولا على الكسر؟ الجواب أنه يبنى على الكسر، يعني يبقى على ما كان عليه، لأنه هو مبني لا يتحرك لا يتغير. طيب، إذن يبنى على الكسر. لكن ماذا نقول في الإعراب؟ نقول، طبعا هو إعراب طويل نوعا ما، لكن اصبروا عليه يعني. ماذا نقول في إعرابه؟ نقول مبني على الضم المقدر. الضم المقدر، ما المانع من ظهوره؟ لماذا لم يظهر هذا الضم؟ قالوا منع من ظهوره اشتغال المحل بحركة البناء الأولى وهي الكسرة، ثم تقول في الأخير في محل نصب. في محل نصب، يعني هذا إعراب احترافي. يعني تقول يا حذامي، حذامي منادى مبني على الضم المقدر منع من ظهوره اشتغال المحل بحركة البناء الأولى في محل نصب. هذا هو إعراب الاسم إذا كان مبنيا من الأول. السؤال الثالث والأخير أظن: ما الذي نصب المنادى؟ اختلف أهل العلم، منهم من يقول الذي نصبه هو الفعل المحذوف، لأننا قلنا في الدرس الماضي أن هذه الأحرف، يعني أحرف النداء تنوب عن فعل، تقديره مثلا أدعو، قالوا هذا الفعل المقدر هو الذي ينصب المنادى. هذا قول. هناك قول آخر قالوا لا، الذي نصب المنادى هو ذلك الحرف. طبعا المسألة هذه لا يبنى عليه كبير فائدة، لكن هكذا قالوا. إذن السؤال تقول مبني، أو في الإعراب تقول منصوب بحرف النداء بالياء على قول الأول أو على الفعل، والله أعلم. هذا تقريبا الأمور التي تتعلق بإعراب المنادى. سيأتي معنا مقطع آخر يتعلق بتابع المنادى، يعني كيف، ما حكمه في الإعراب. وهناك مقطع ثالث بإذن الله يتعلق بالمنادى المضاف إلى ياء المتكلم، الذي قال فيه ابن مالك رحمه الله تعالى: واجعل منادا صح إن يضاف لياك عبدي عبدي عبد عبد عبدي. وهذا سيأتي. نلتقي في مقطع قادم بإذن الله، وإلى ذلك الحين أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.